يا صباح الفل على احلى متابعين في الدنيا. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اسماء البنا من مطبخ سمسمة لاحلى الوصفات. اللي ما اشتركش بقى في القناة واول مرة يشوفني يا ريت يشترك في القناة ويفعل زر الجرس على كلمة الكل، علشان كل لما انزل فيديو جديد يوصله الاشعار باني نزلت فيديو جديد يتفرج عليه. تمام. النهاردة أول ظهور ليا، وطبعا أول ظهور ده طبعا بعد إلحاح شديد من زوجي. بقالي 8 شهور بقنع يعني أقول له إن أنا عايزة أظهر بوشي للمتابعين بتوعي، عايزين يشوفوني. فهو كان رافض، وأصلا كان رافض، يعني كان رافض فكرة القناة خالص، يعني كان رافض الفكرة نهائي إن أنا أفتح قناة وكده. بس عشان انا بقى بحب المطبخ وكده، ودي رغبتي وهوايتي. فطبعا يعني محبش يزعلني وكده. ربنا يخليه ليا طبعا ويبارك لي فيه يا رب. عايزه اقول كلمه بس في الاول كده خالص قبل ما اقول اي حاجه. الناس اللي هي بتقابل اخواتي ويقولوا لهم هي اسماء عامله ايه وبتعمل ايه، يا جماعه ايه انا بعمل ايه؟ يعني مش فاهمه يعني مش عايزه اقول لكم انتوا مالكوا، علشان يعني الاسلوب ده ما يليقش بيا اصلا، ان انا اقول لك انت مالك او الكلام ده. فيعني خليكي في حالك، كل واحد يخليه في حاله. و... واللي عماله بقى تتكلم وتخليكي يعني ويكلمي، خليكي في نفسك. تمام. خليكي في نفسك يا حبيبتي. يعني انا عارفه انا بعمل ايه. و... وانا ما بعملش حاجه غلط ولا حاجه عيب ولا حاجه تقل مني. انا طبعا يعني انا بديكوا موهبتي في الاكل. يعني بحب اطبخ وبحب اشوف الجديد ايه، فبعمله وبوريه لكم. وحابه تعمليه اعمليه، حابه تتفرجي عليا اتفرجي، ما انتش حابه خلاص. يعني ما اجبرتكيش ان انت تقعدي وتتفرجي عليا. تمام. بس هي دي يعني كلمتين بس كنت حابة ان انا اقولهم. فطبعا كل اللي موجودين في القناة على راسي من فوق ومشرفيني ومنوريني. وطبعا بيسعدني وجودكم في القناة معايا، وان شاء الله انتوا اللي بقى اللي هتكبروني. القناة دي مش هتكبر لوحدها كده، ولا انا اللي هكبرها، انتوا اللي هتكبروني، وانتوا اللي هتكبروا القناة وهتخلوا القناة تتفعل. يا رب بس اكون ضيفة خفيفة عليكم ومانيش مش هطول عليكم بقى. وانتظروني بقى في اول ظهور ليا ان شاء الله بعد كده في الفيديوهات، وانا بعمل لكم الاكلات والوصفات بنفسي وتشوفوا انا بعمل ايه بالظبط. علشان تعرفوا تعملوا الوصفة بالظبط زي ما بقول لكم وتطلع مظبوطة معاكم. تمام. انا مبسوطة جدا ان انا شفتكم، ومبسوطة جدا ان انتوا بتشوفوني النهاردة. عايزة بقى اللي أول مرة يشوفني يعني يعمل لايك ويشترك في القناة، وما ينساش اللايك، ما تنسوش اللايك يا بنات، علشان اللايك ده هو اللي بيرفع الفيديو بتاعنا. يلا بقى ندخل المطبخ بتاعنا ونشوف عاملين لكم ايه حلو النهاردة. دخلت بقى المطبخ يا بنات وسميت الله كده وصليت على الرسول، وعملت الأكلة الحلوة دي. عملت الفراخ بطريقة حلوة جدا، بطريقة تحفة ولذيذة، طعمها حلو وتغيير. الفراخ ديت انا بربيها عندي في البيت. فطبعا ايه وانا عند الفراخ كده لقيت فرختين كده صغيرين، حاساهم كده من النوع اللي هو مش هيكبر، يعني مش هيزيد عن كيلو وربع، يعني الفرخة مش هتزيد عن كيلو وربع، كيلو ونص. في فراخ انواعها كده، يعني مثلا بيجي في الدورة بتلاقي فراخ صغيرة كده ما بتكبرش. تمام. الفراخ دي على فكرة بيبقى طعمها حلو جدا، بالذات لو عدت عمر ال50 يوم. وطبعا كلنا فلاحين وكلنا بنربي فراخ وعندنا الفراخ في البيت. تمام. فانا بقى طلعت عند الفراخ وانا بعلفهم وكده، لقيت الفرختين دول اصلا مش عايزين يكبروا. فقلت لهم تعالوا بقى ايه، لما اروق عليكم كده ايه ونستفاد بيكم احسن. تمام. اول حاجه بقى عملت الشاي، وانا كنت عامله كيكه. فان شاء الله الكيكه ديت هنزل لكم الطريقه بالتفصيل، لان ناس كتير شافتها على صفحتي على الفيسبوك وطلبوا الطريقه مني. ان شاء الله هعملها لكم بالتفصيل. طبعا عملت بقى شاي، بحب الشاي اصلا مع الكيكه، وعملت كوبايه شاي بحليب لابني وكده. فهنفطر بقى كده وندخل المطبخ بقى دلوقتي. المواعين بقى بتاع الفطار هغسلها الاول كده واروقها حواليا.
دول الفرختين طبعا بعد ما تنضفوا وتظبطوا ان شاء الله هعمل لكم فيديو كامل تنظيف الفراخ وازاي تقطعوها وازاي تشيلوا الحتت اللي هي مصدر الزفارة منها بإذن الله. الفيديو ده قريب بإذن الله. الفرختين دول اصلا يا بنات وهم صاحيين الفرخة كيلو وربع، يعني الفرخة كيلو وربعمية كيلو 300 كده. فانا طبعا انا عارفة انا مربيهم ازاي وباكلهم ايه، وطبعا مش محقونين ولا متهرمنين ولا محطوط لهم اي حاجة تنفخهم، لان ده اكل بيتي. وبرضو يا بنات اللي انا ببيعه والله العظيم هو نفس اللي انا باكل منه، وكل اللي خد مني قبل كده يشهد عليا بكده. طبعا انا ما بنقعهمش في اي حاجة خالص. الفراخ بنضفها واغسلها كويس من اللي فيها، تمام. وبعد كده بجيب شوية مية بملح، مية بملح بس، يعني لا دقيق بقى ولا خل ولا ليمون ولا الكلام ده كله خالص، لان اقسم بالله ما بيبقى لهم اي ريحة زفارة. يعني انا عارفة الحاجة دي انا مربيها ازاي وشامة ريحتها وعارفة مأكلاها ايه وعارفة كل حاجة، يعني ما بيبقاش ريحتهم اصلا زفارة نهائي. إيه طبعا سبتهم يتنقعوا كده ومش هنقعهم كتير، هم يا دوبك ايه 10 دقايق في المية والملح بس. ما تحطوش يا بنات للفراخ اللي وانتوا بتنقعوها، اللي حابة تحط ليمون ماشي اوكي تحط، تمام مفيش مشكلة. اما الخل بنصحك يعني نصيحة من اخت جربت وبقالها 6 سنين بتربي فراخ وعارفة، يعني عارفة الدنيا والليلة بتاعتهم كلها. انصحك ما تحطيش خل في المية بتاعة النقيع بتاعة الفراخ. الخل يا بنات بيزفر الفراخ، الخل بيزفر الفراخ تاني، الخل بيزفر الفراخ. واللهم بلغت. تغسليها بملح وليمون بس، يعني اللي حابة تحط ليمون مفيش اي مشكلة منه، بس هو اساسي اصلا تغسليها بمية تنقعيها في مية بملح بس مش اكتر، تمام. غسلت بقى الخضرة اللي انا هحطها فيها، بصلة كده، بصلة وطماطماية وجزراية. بحب الجزر جدا في نكهة الشوربة بيبقى طعمها حلو جدا. طبعا البصلتين دول اصلا كانوا بصلة واحدة، هما صغيرين يعني هما صغيرين مش كبار. هغسلهم بقى كويس جدا يا بنات وهخرطهم وانضف الدنيا حواليا. دايما وانت بتعملي اي حاجة خلي الدنيا رايقة حواليكي، اول باول كده اي حاجة اعمليها على طول، يعني مش هتاخد منك ثواني. فاي حاجة وانت واقفة في المطبخ، معلقة مثلا على الرز، معلقة على فراخ، معلقة على مش عارف ايه، بصي ما يعني خلي ايدك كده شغالة هتلاقي نفسك الدنيا رايقة حواليكي وتلاقي نفسيتك حلوة والدنيا حواليكي زي الفل، تمام. هشطفهم كده كويس جدا واخرطهم بقى وايه ونروح بقى نشوف الفراخ هنعمل فيها ايه يا بنات. طبعا زي ما قلت لكم انا بحب اشطف اخر شطفة للاكل، يعني بالمية بتاعه البرميل اللي انا بخزن، يعني اللي انا ببيتها. هي ما بتتخزنش يعني ما بتقعدش بالاسبوع ولا حاجة، هي البرميل ده بيكفيني يومين 3 بيبقى زي الفل. هقطعهم بقى يا بنات ونخرطهم كده خرط صغيرة ونروح بقى ايه على الفراخ. هتكون الفراخ بقى ايه 10 دقايق كده تكون الفراخ اتنقعت في المية بالملح بعد ما تنضفوا كويس جدا. وهشطفهم بقى من المية والملح اللي فيهم، اشطفهم بمية حلوة برضو. وبعد كده ايه نعلق عليهم بقى ونشوف هنعمل ايه تاني. بتمنى اللي ما عملش لايك ينزل دلوقتي يعمل لايك ليا علشان الفيديو يترفع بالله عليكم. مش عارفة مقطع التخريط ده طول معايا كده ليه، مش عارفة اجريه بصراحة. المهم، فانا بصراحة انا بعتذر يعني ما عرفتش اجريه بأمانة. اللي كده خلصت الخضرة بتاعتي بقى هنروح للفراخ
والمية ديت اللي كانت منقوعة شوف الفرخة، يعني شايفين الفرخة صغيرة بس بأمانة الفرخة شوفوا شكلها حلو، شكلها حلو. ما فيهاش أي حاجة، هي بس اللي هو اللي بيبقوا مثلا نوع كده ما يكبرش، يعني بتبقى فرخة ولا اتنين ولا تلاتة كده في الدورة، النوع بتاعها ما بيكبرش. فطبعا انا شطفتهم كويس جدا من المية بالملح اللي كانوا منقوعين فيها، وملح مش كتير يا بنات، يعني شوية المية تغطي الفراخ وعليهم معلقة ملح بس. تمام. هحطهم بقى في الحلة بتاعتي على النار، وهنزل عليهم بالطماطم والجزر والبصل اللي انا خرطتهم، وهنزل بقى عليهم بشوية ملح على حسب، يعني على حسب الرغبة، الملح بتاعنا المظبوط. بعد كده بقى هنجيب شوية فلفل، يعني ربع معلقة كده صغيرة، ملح وفلفل بقى وكمون وكاري، وبهارات. يعني بصوا، يعني الحاجات اللي احنا بنحطها في الفراخ دي او المتاح عندك. والله العظيم يا بنات، الاكل زمان كانت امهاتنا بيحطوا يعني ايه، شوية فلفل اسمر وشوية كمون بس، وبيبقى الاكل كان بيبقى زي الفل. المهم ما علينا، ان احنا عندنا شوية تحابيش كده ايه في البهارات حطيناها. هنغطي عليها بقى النار ونهدي النار عليها شوية. وبعد كده انا هحط ايه، يعني هحط شوية حلة مية جنبها كده تسخن على البوتاجاز. واول ما الفراخ تبدأ كده تتشوح كده، اقوم رايحة حاطة المية المغلية على الفراخ. هنا بقى جبت الحلة دي وحطيت فيها مية وايه، وحطيت فيها شوية ملح و... وطبعا هسلق المكرونة فيها. بعد كده حطيت حلة على ما المكرونة بتاعتي تتسلق، حطيت حلة على النار، وهحط فيها شوية شعرية كده علشان اعمل شوية رز بشعرية. انا بحب الرز بشعرية جدا، بحبه مع اي اكل، وجربوه، جربوه مع اي اكلة، الخضار بالذات. رز بشعرية. انا بحب السمك مع الرز الابيض، بأمانة يعني بحب السمك المشوي او المقلي مع الرز الابيض. اما اي حاجة تانية بقى احب الرز بشعرية جدا. وزي ما قلت لكم بقى، طبعا انتوا عارفين الرز بينطبخ ازاي وشفتوني قبل كده كتير. البنات اللي لسه اول مرة تشوفني، الرز المصري لكل كوباية رز وكوباية ونص مية. تمام. هنغطي بقى عليه النار ونحط المية بتاعة المكرونة كانت غلت. اول ما تبدأ تغلي كده وتعمل فقاقيع، هنزل بقى ايه بالمكرونة بتاعتي، هننزل بيها كده يا بنات ونسلقها بقى سلق عادي. طبعا هنقلبها، وكل دقيقتين تلاتة كده نديها تقليبة. هي عامة ما بتلزقش في الحلل دي، يعني التيفال الجرانيت السيراميك ما بتلزقش فيها. اما لو هتعملي في حلة ألمونيوم، ايدك فيها بقى، انتي اقفي جنبها ما تتنقليش لانها بتلزق. كده خلاص الفراخ بتاعتي بتتسلق. انا بسلق الفراخ على نار هادية. وخلاص الرز بتاعي بقى قرب ههد عليه، والمكرونه بتاعتي بسلقها. بصوا كل حاجه وانتي واقفه كده ايه على البوتاجاز، في ثانيه في ثانيه هتلاقي نفسك بتخلصي. يعني وقفتك الساعه اللي انت هتقفيها في المطبخ، يعني تحطي كل حاجه كده تشغليها حواليكي. كده كانت المكرونه بتاعتنا اتسلقت، هنصفيها بقى. صفيها من الميه طبعا، وانا بصفي الميه السخنه دي، يعني وانا بحط الميه السخنه في الحوض بسمي الله طبعا، وبقول سبحان الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ليه بقى يا بنات؟ علشان أنا مش عايزة أقول لكم الحاجات اللي هي الوحشة بتبقى تسكن في الأماكن اللي زي دي. والمية طبعا احنا بندلق مية سخنة، فطبعا قولي الدعاء ده وانت ايه بتدلقيه، لأن طبعا المكرونة ما ينفعش ان انت تحطي عليها مية ساقعة وتصفيها، استحالة. خلاص احنا كده صفيناها من المية السخنة بتاعتها اللي بتغلي، وبس مش هنعمل فيها اي حاجة تانية غير ان احنا بقى ايه، نحط عليها التقلية بتاعتها، الصلصة يعني.
طبعا زي ما انتوا عارفين ان احنا اسره صغنونه كده على قدنا، فانا بعمل ايه يعني، مش عايزه اقول لكم عينات. انا بعمل حاجات كده على قدنا بحيث ان الاكل ما يترماش او يفيض. الاكل اصلا اللي بيفيض اصلا يعني لا سواء بيفوت كتير يكفي عشاء بنتعشى، ما بيفيض حاجه قليله بحطها في التلاجة بطعم بيها تاني يوم الأكلة الجديدة. فطبعا أنا ما برميش حاجة نهائي. وفي أغلب الأوقات أنا بعمل على قدي أنا وزوجي وأولادي. طبعا في نفس الحلة مش هنغسلها ولا حاجة، في نفس الحلة اللي احنا سلقنا فيها المكرونة هفتح بقى الصلصة. أنا بحب الصلصة دي، ومحدش يقول لي انتي بتعمليها بصلصة جاهزة ليه. أنا بحب الصلصة الجاهزة عن اللي أنا بعملها في البيت، بالذات في المكرونة. بالذات في المكرونة يا بنات، الصلصة الجاهزة أنا بحبها في المكرونة لما باجي أعمل مكرونة. أنا طبعا بخزن صلصة وبعمل صلصة وكل حاجة، بس أنا بحبها في المكرونة دي بأمانة يعني. هجيب بقى زيت والصلصة هفضيها كده من البكاوة، أجيب مكعب مرق الدجاج هحطه بقى مع الصلصة وهفركه كده. وبعد كده بقى هجيب بقى البهارات بتاعتي، إيه، فلفل اسود وكزبرة ناشفة وكمون وكاري وجوز الطيب وشوية شوية توابل كده من الحلوين اللي عندك. هنا حسيت ان معلقة الزيت اللي انا حطيتها قليلة، فانا هحط ده كله على بعضه وهروح بقى على النار. هديها يعني دقيقة بالظبط، دقيقة بالظبط على النار. ليه بقى الدقيقة دي؟ الدقيقة ديت علشان التوابل اللي انا حطيتها يعني النكهة بتاعتها يا بنات بتزيد لما بتتعرض للنار مع الحاجة، النكهة بتاعتها بتتضاعف. فانا بقلبها كده دقيقة لمدة دقيقة على النار او دقيقتين مع الصلصة. وبعد كده بحط بقى عليها المكرونة. كده هنا خلاص كان الرز بتاعنا خلاص، بسم الله ما شاء الله. الرز بتاعي يعني مش عايزة اقول لكم والله بأمانة طعمه بيبقى حلو يتاكل حاف كده. شايفين بقى شكله حلو ازاي، وطبعا مفلفل وملوش أرضية، ملوش أرضية نهائي. حتى والله لما بعمل الرز في الحلة الألمونيا ما بعملوش أرضية نهائي نهائي نهائي. يعني الرز أي سواء اتعمل في حلة ألمونيا سواء اتعمل في حلة تيفال أنا ما بعملوش أرضية، والرز بيطلع وشه زي أرضيته. هنا كده خلاص الفراخ بتاعتنا قربت تستوي. إيه، على فكرة الفراخ اللي بتتربى في البيت وهي انت بتسلقيها هتلاحظي ان هي اصلا بتزيد معاكي مش بتكش. الفراخ اللي بتبقى جاية من المزارع ومحقونة ومحطوط لها بصوا بلاوي زرقاء، تعالي اطبخيها كده والله العظيم هتحسي ان هي الفرخة بتكش منك في السليق. اما الفراخ اللي انا مربيها دي بسم الله ما شاء الله، اي حد بيربي في البيت وعارف هو بياكل ايه فهيلاقي الفرخة بتاعته كده وهو بيسلقها تحسوا ان هي زادت كده في الحلة ما كشتش. هنا خلاص كانت المكرونة بقى بتاعتنا هقلبها كده. خلاص المكرونة بتاعتنا جاهزة، والفراخ برضو بتاعتنا كانت خلاص استوت على ما طبخت الرز وطبخت المكرونة. شايفين شكلها حلو ازاي، ولما تبرد يعني لما تهدى شوية وتمتص الصلصة هتبقى احلى. هنا طبعا الفراخ بتاعتي بيبقى يطلع ساعات كده حاجات على الوش بتاع الشوربة فبشيلها طبعا ارميها. هنا خلاص هصفيها من شايفين الشوربة الفراخ صغيرة زي ما انا قلت لكم صغيرة خالص، بس شايفين الشوربة بتاعتها عاملة ازاي. اللون بتاعها لونها حلو، لون تحس انه فيه سمونية كده، بس الفراخ حلوة جدا. والفرخة بعد ما اتنضفت يا دوبك كيلو يعني 900 جرام كمان. مش عايزة اقول لكم ان هي صغيرة قوي يعني. بعد التنظيف كيلو، يعني كيلو تقريبا. صفيت الشوربة بتاعتي هنا انا بصفيها على طول يعني اول ما اول ما بنزل الفراخ من على النار
بصفيها في حلة تانية نظيفة. شايفين الشوربة بتاعتها رايقة وجميلة ازاي، ولا ريحتها بقى تحفة، ولا طعمها خطير. خلاص كده يا بنات، الفراخ بتاعتنا انا هسيبها تهدى شوية عشان اعرف اقطعها، وهشيل الشوربة دي بقى ايه، احطها على البوتاجاز. يا سلام يا سيدي. وهي فراخ صغيرة، والفراخ صغيرة بيبقى ايه الدهون فيها قليلة، وبرضو الشوربة بتاعتها حلوة. كده كانت الفراخ بتاعتنا هدت شوية، وعشان عرفت اقطعها، قطعت فرخة. وفي فرخة هي اتفاضت، يا هنتغدى يا هنتعشى بيها، يا هتفضل لتاني يوم، على حسب ظروفنا بقى. بس هنا الفرخة دي هتكفينا اصلا، يعني احنا مش اكيلة قوي، اي حاجة بتشبعنا يعني. هنا بقى انا جبت بيضة وعليها شوية فلفل اسود وكمون وشوية ملح، وهقلبهم كده في بعض. طريقة سهلة جدا وحلوة جدا، والطعم في الاخر بيبقى تحفة جدا. جربوها ان شاء الله مش هتندموا، هتعجبكم جدا. ده بقى الطبق ده اللي معايا ده فيه فيجيتار حار وعادي. انا جبت باكوين كده وعملتهم على بعض، قلبتهم خلطتهم مع بعض. وبحط بقى الفراخ بتاعتنا في الطبق كده في البيض. هبلها كده من البيض كلها، هبل الورك بتاعنا وكده. بلته كله كده من جميع الجوانب. وهشيله بقى ايه، احطه في الفيجيتار اللي موجود عندي. الفيجيتار طبعا انا حاطه معاه شويه توابل وشويه ملح. هقلبه بقى كده يا بنات بالشكل ده، واغطيه كله واغلفه بالفيجيتار. بيبقى طعمه خرافي، طعمه تحفه جدا. هعمل بقى كل الكميه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. اخد برضو يعني قطعتها 4 حتت. وبعد كده ايه هعملها زي ما انتم شفتوا كده. بجد بيبقى طعمها تحفة جدا، جربوها والله مش هتندموا يعني. انا عارفة ان في ناس كتير ممكن تكون عارفة الطريقة دي، بس وفي ناس برضو ما تعرفش، بنات صغيرين. فانا ايه اي حاجة بصراحة هعملها هصورها لكم واوريها لكم. لو انتم مش هتستفادوا، في ناس بنات تانية بتستفاد، فاللي عارفة الطريقة يا ريت ما تقعدش ايه تتريق وتقول ايه ما احنا هو انت يعني بتفتكسي. يا حبيبتي انت عارفاها ماشي، الناس التانية مش عارفاها. عملتهم كلهم بقى الاربع حتت كده في الفيجيتار والبيض كده. وهسيبهم بقى، لو انت مستعجلة حطيهم بس في الفريزر يعني ربع ساعة او 10 دقايق. لو انت مش مستعجلة حطيهم في التلاجة ساعة، ساعة ونص، ساعتين. ليه بقى؟ علشان البيض والفيجيتار يمسك كويس جدا في الفراخ. وانت بتقليه بقى الطبقة تفضل ماسكة كويسة. تمام. نجيب بقى زيت غزير ونحط بقى المنابات فيها تتحمر كده زي ما انتم شايفين، على نار عالية مش على نار هادية. هي دوبك هتاخد اللون الحلو ده. طبعا كنا عملنا السلطة اللي انتوا شفتوها دي. وبعد كده هنقدم بقى الاكل بتاعنا. انا بحب اقدم الاكل سخن جدا لنا، كاحنا اللي هناكل. اما لما بيكون مثلا عندي ضيوف، فلازم الاكل يا جماعة يتقدم هادي شوية، مش سخن قوي. تمام. دي سنة عن الرسول يعني، ان انت تقدم الاكل هادي شوية، مش سخن مولع. وده كان الاكل بتاعنا النهارده والغدا بتاعنا النهارده، وطريقتي في الفراخ. يا رب اكون عجبتكم، ويكون الفيديو بتاعنا عجبكم النهارده. شايفين الاكل شكله حلو ازاي؟ ولا الرز بتاعي بقى والشوربه؟ شايفين بامانه والله العظيم. بصوا، انا ما كنتش متخيله ان الفرختين الصغيرين دول هيعملوا الشوربه دي. يا رب اكون عجبتكم والفيديو يكون عجبكم،
وما تنسونيش بقى في اللايك وتدعموني، واللي اول مرة يشوف القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس علشان يوصله كل فيديو جديد لما انزله. وانا بتمنى اللي اول مرة يشوفني يدعي لي دعوة حلوة. انا بحبكم جدا، وبحب ان انتوا، بكون سعيدة جدا وانا بسجل لكم الفيديو، بكون مبسوطة جدا. اتفضلوا بقى معانا. انا هتغدى بقى دلوقتي وهنصلي بقى العصر، وهنزل بقى المحل بتاعي، افتحه بقى واقعد فيه بقى وربنا يا رب يدومكم في حياتي نعمة، وان شاء الله القناة تكبر بيكم. عايزة اقول لكم ان انا بحبكم في الله، بحبكم جدا، وبكون سعيدة جدا بأي حد بيعلق لي. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد من مطبخ سمسمة لأحلى الوصفات. باي باي.